الزهري عن سالم عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة يرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه. وبما قد حدثنا يونس قال أخبرنا ابن وهب أن مالكا حدثه عن ابن شهاب وحدثنا ابن مرزوق قال حدثنا بشر بن عمر عن مالك عن ابن شهاب فذكر بإسناده مثله. وبما قد حدثنا فهد بن سليمان قال حدثنا علي بن معبد قال حدثنا عبيد الله بن عمرو عن زيد بن أبي أنيس عن جابر رضي الله تعالى عنه قال رأيت سالم بن عبد الله حين افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه فسألته عن ذلك فقال رأيت ابن عمر رضي الله عنهما يفعل ذلك. وقال ابن عمر رضي الله عنهما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. وبما حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو هاشم قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدي في 10 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدهم أبو قتادة قال أبو حميد أخبرنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو حميد أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا لما فوالله ما كنت أكثرنا له تباتا ولا أقدمنا له صحبته. فقال بلى. قالوا فأعرض قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه. قال فقالوا جميعا صدقت هكذا كان يصلي. ये जो रिवायत है अबू कतादा की रिवायत है, ये इसमें अबू